استقبل صاحب السمو الملكي الأمير خليفة بن سلمان آل خليفة رئيس الوزراء الموقر بقصر القضبية صباح اليوم عددا من أفراد العائلة الملكة الكريمة وعددا من المسؤولين بالمملكة وخلال اللقاء أكد صاحب السمو الملكي رئيس الوزراء أن ما تشهده المنطقة من تطورات يتطلب مزيدا من الوعي بأهمية الحفاظ على الوحدة الوطنية وتقويتها لتظل السياج الذي يصون المنجزات التي تحققت للبحرين وشعبها وشدد سموه على أن مملكة البحرين ماضية بكل العزم على ترسيخ أسس تنمية شاملة متكاملة الأركان وأنها ترتكز في ذلك على سواعد أبنائها من المبدعين في شتى مواقع العمل والإنتاج معربا سموه عن الاعتزاز والفخر بمظاهر النهضة والتطور التي تشهدها مملكة البحرين والتي جاءت نتاج عمل حكومي دأوب وإصرار على البذل في سبيل خدمة الوطن وصالح المواطنين واستذكر صاحب السمو الملكي رئيس الوزراء دور رجالات البحرين الأوائل في مختلف مدن وقرى المملكة وعطاءاتهم في بناء الوطن وتطوره ومغرسوه جيلا بعد جيل من خصال المحبة والتعايش حتى أصبحت هذه القيم النبيلة تشكل جزءا أصيلا يعبر عن الوجه الحضاري للبحرين وشعبها وكد سموه أهمية الحفاظ على ما تنعم به مملكة البحرين من ثروة بحرية والعمل على تنميتها والاستفادة منها بشكل يدعم الاقتصاد الوطني لا سيما في قطاعات الأمن الغذائي والسياحة وغيرها وعرب سموه عن فخره واعتزازه برجال الصحافة والإعلام الذين ارتقوا بكتاباتهم إلى العالمية في ظل ما تتميز به أطروحاتهم من أسلوب الرصين يرتقي بوعي رأي العام تجاه قضايا الوطن والأمة وشدد سموه على ضرورة الوعي بخطورة الكلمة وأثارها في المجتمعات خصوصا مع تطور وسائل الاتصال ما يضع الجميع أمام مسؤولية كبيرة وفي الشأن الإقليمي أكد سموه أن المملكة العربية السعودية الشقيقة بقيادة خادم الحرمين الشريفين المليك سلمان بن عبدالعزيز آل سعود عاهل المملكة العربية السعودية ومؤذرة صاحب السمو الملكي الأمير محمد بن سلمان آل سعود ولي العهد نائب رئيس مجلس الوزراء وزير الدفاع تقف شامخة في مساندة أشقائها والدفاع عن قضايا الأمتين العربية والإسلامية وقال سموه أن المملكة الشقيقة ستظل قوية بإذن الله تعالى وما تعرضت له من اعتداء مؤخرا لن يثنيها عن مواقفها وجهودها في خدمة قضايا أمتها مشددا سموه على موقف البحرين الثابت والراسخ في الوقوف بكل قوة إلى جانب المملكة العربية السعودية الشقيقة فيما تتخذه من إجراءات لحفظ أمنها واستقرارها داعيا الله أن يحفظ المملكة الشقيقة وشعبها من كل مكروه